ديالكم. اليوم اخوتي جبنا لكم فيديو جديد كيف ما دائما، كما كيبعثوا لي الدراري في الجروب ديالنا في فيسبوك ولا في انستغرام كيسقسيوني. اليوم جينا لكم الحال اخوتي، تبقوا معنا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله غادي تكون النتيجه. الموضوع ديالنا اخوتي هو اليوم علاش بزاف الدراري كيسولوني في الجروب ديال فيسبوك انهم كيشريو كوبلا وكتعطل لهم في الانتاج سيرتو بكيروش. الحال اخوتي ساهل وبسيط، يعني الحل كيف ما كنقول لكم، راه شرحت لكم فيديو سابق غير الناس ما كتلاحظش، خصكم تعاودوا تفرجوا فيه. فيديو سابق شنو قلنا لكم فيه اخوتي؟ انكم تشريو من الاحسن انك تشري جوج ديال الكوبلات، ما تشريش كوبله وحده، يعني تشري ذكر وانثى ذكر وانثى، وتوضع قفص في شي مكان يكون عالي وتسيباري القفص ديالك لان البيروش الشماعي كيعجبو ان يكون مثلا ذكر وانثى وذكر وانثى كيحفزوا بعضياتهم انهم يتزوجوا، بحال نقول لك كيتعاندوا مع بعضياتهم. هذه اول حاجه. وثاني حاجه اخوتي، توضع القفص في شي بلاصه اللي هي ملائمه، ما يكونش فيها صداع بزاف. طلع له فريخات ديالو جوج مرات في النهار، تبدا دير لهم الماكله ولا تعطيهم ياكلوا ولا شرابه ولا شي حاجه، وخليهم ما تبقاش تطلع عليهم دابا وساعه، لا ساق لهم الاعشاش ديالهم ونساهم عليك. واحد النهار غتجي غطلل غيبان لك ان العفش فيه البيض ان شاء الله. هادشي اللي كنتمناو لكم اخوتي. بالنسبه اخوتي الناس اللي كيتشكاو، كما قلنا لكم اللي جربوا جميع الطرق وما حتى طريقه ما نفعت معاهم. الحل اخوتي ديالو هو فيرتيفيت. انا نجيب لكم دابا اخوتي وغنكمل لكم الفيديو. كيف ما قلنا لكم اخوتي، لان كنا هذا البرودوي راه كنت شرحت لكم في الحلقه ديال بلونشيمون، خصكم تفرجوا لها، راه حلقه مهمه بزاف بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو بلونشيمون، والناس اللي باغيين يعرفوا شنو هو بلونشيمون يخدموا به. رجعوا للفيديو اللي قبل من هذا، غادي يجبروا فيه الطريقه ديال بلونشيمون وغادي تستعملوا ان شاء الله، ولا نخلي لكم في الوصف ان شاء الله. بالنسبه للفيرتيفيت هو هذا اخوتي، هو كيف ما كيجي بهذا الشكل هذا. اول حاجه اخوتي كتشوفوها شنو هي التاريخ، دائما كتشوف التاريخ ديال البرودوي اللي كتشري، هذه اول حاجه. بالنسبه للناس اللي عندهم الكانار ولا عندهم شنو اسمه الاورانج، شي حاجه حمراء، راه كاين هذا البرودوي هذا ديال الطيور اللي حمر خاص، يعني ما تعطيهمش الفيرتيفيت هذا، تعطيهم فيرتيفيت ديال الطيور حمر. هذه نقطه تفاهمنا معكم فيها اخوتي. بالنسبه اخوتي الفيرتيفيت دوريجين كيفاش كاين دوريجين كان ميتاسيون. دوريجين اخوتي اول حاجه كتجي فيه هي هاد اللعيبه هادي ديال الالومنيوم من فوق، وثاني حاجه كتجي فيه واحد بروتيج ديالو ديال البلاستيك، كيجي فيه الداخل واحد العلبه بلاستيكيه صغيره هي اللي كتحمينا البرودوي ديالنا من اي حاجه، مثلا من الرطوبه ولا من التعفن ولا نحاول نوريها لكم وانتم اخوتي الا شفتوها كما كتلاحظوا معايا. هاهي داخل هذيك هي اللي كتحمي لنا الفيرتيفيت، وبها كتعرف فيرتيفيت راه دوريجين. هذه نقطه تفهمنا عليها. بالنسبه اخوتي لطريقه الاستعمال، طريقه الاستعمال سهله اخوتي، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، راه كلشي مكتوب في الورقه، كلشي هذاك. بغيتي تقرا الورقه مرحبا، بغيتي تقرا نشرحوا لك حنايا. هاد الملعقه هذه فيها واحد الغرام، تبر هاد الملعقه هذه كتعمرها من هنا، كتعمرها حتى الراس، وكتعدل وكتخويها في 250 ملم ديال الماء. 250 ملم واحد الغرام اولا جوج الغرام في نص لتر د الماء، جوج المعالق من هذيك الصغيره في نص لتر د الماء، وكتخلطوا مزيان وكتقدموا الفريخات ديالك. المده ديال التقديم 24 ساعه، وكتبدل الماء عاوتاني. ومن الاحسن حاجه خوتي يكون ماء معدني، ماء معدني. كتخوي القريعه ديالك مثلا هذه فيها 33 سنتيلتر، كتخويها مثلا هنايا وكتعمرها 250 وكتخلطها مزيان وكتقدمها الفريخات ديالك 24 ساعه، كتولي تبدلها وكتقدمها له عاوتاني. من الاحسن يكون ماء معدني على قد الاستطاعه ديال الشراء ديالك انت اخاي. وهذا هو اللي كان الموضوع ديالنا اليوم. كنتمنى انكم تكونوا مزيانين اخوتي دائما ان شاء الله. وبالنسبه لواحد السؤال سالت لي واحد الاخت، وصيفط لي التصويره ديال واحد الطويار وبقى فيه بزاف. نشرح نتقاسم معكم هذا الموضوع حتى هو اخوتي، اللي هو واحد بنيته مؤخرا صيفط لي واحد التصويره ديال الفيسبوك ديال الفريخ ديالها
داك الفريق مسكين جاتو السوسه صافي الريش ديالو بدا كيطيح له الريش كامل. شنو مشات سقسات شي واحد شنو قال لها دير؟ قال لها دير له فازلين. شبرات مسكينه هي لا نيتها ما عارفاش شبرات فازلين خاصك دير له فازلين شنو عملت لك الفرق؟ شبرت له الريش ديالو صافي تجمع قصاح مابقاش كيبغي صافي الفرق مابقاش كيقدر حتى المسكين. صافت 3 سوايع ديالو جا والله اللي صافت 3 سوايع ديالو على بكري ما صافتش السوايع ديالو تتعطلت. السوايع ديالو شوف داك الحاله مسكين بقى فيه. قلت لها هاد الطريقه د العلاج شنو غتعدل شنو غتعدل. اليوم ان شاء الله سقسيتها قال لي لقات لي فريق غتحسن وانا داكشي اللي كنت باغي وفرحت من كل قلبي. طريقه العلاج اخوتي بالنسبه اللي عنده هاد المرضى حتى هو انا نقول لك غتشبر اخاي 2 دراهم ولا درهم العدس فينا هاد العدس عامله في الماء تسلق ياك. ملي غتسلق داك الماء غتشبر داك الماء غتصفيه من داك العدس تخلي داك الماء تيبرد وغتشبر واحد الصدر يوسد حتى هما وغتقطعهم في النص غتسيبهم داك الماء. شنو غتزيد عليهم؟ غتزيد عليهم بيتادين حمر قاقل معايا. غتشبر داكشي وغتخلطو غتخلي ديك القريعه ترقد واحد 6 ساعات ولا هادي وغتشبرها وغتصفيها عاوتاني تخلي غير الماء تحيد منها داك حتى هما تحيد منها كلشي وغتخلي عندك ديك القريعه ديالك يوميا. غتجبد ديك الفريخ ديالك وغادي ترشو وغادي تمشطلو ديك الريش ديالو اللي كيتحت تحيدو. وإلا بانت لك شي ريشه طالعه كحله حيدها. شي ريشه بانت لك طالعه من الجلد كحله حيدها. هذيك راه مزيانه من بعد غتولي تخلص ان شاء الله الفريخ ديالك غادي يبرا. ولا كان عندكم شي اسئله ان شاء الله راه غنجاوب عليهم. راه كاين بزاف الاسئله اللي سالوني الدراري عليهم ان شاء الله غنعد لكم فيديو خاص على قبل الاسئله. وكنتمنى انكم تكونوا مزيانين وكنشكر الدراري اللي تزادوا معنا جدادين في لاشين وكنشكر الدراري اللي متبعينا دائما. وتهلاو لي فراسكم اخوتي وكنتمنى انكم تكونوا مزيانين وما تنساوش تشاركوا معنا قناه ديالنا. ان شاء الله غننزل لكم انستغرام وغننزل لكم فيسبوك. حاولوا تشاركوا معنا حتى هو فيه راه فيه كيسقسيوني الدراري وفيه كيبعثوا لي الميساجات. وتهلاو لي فراسكم اخوتي ان شاء الله راه قريب غنجيب لكم واحد المفاجاه. المهم كخصني تكونوا غير نتوما تكونوا مزيانين وانا معكم اخوتي. تهلاو لي فراسكم.